لوين معلم؟ خدني لقهوة جراح باشا. انت شكلك جنيت يا معلم. ليش عم تحكي هيك عبد الحي؟ نسيت انك قتلت زلمتهم امبارح؟ كيف بدك تروح لعندهم؟ بدي أعزيهم. انت جنيت على الاخر يا مراد علم البطيخ. السلام عليكم. على شو عم تطلعوا؟ انت شخص وقح يا مراد علم البطيخ، قتلت زلمتنا واجيت لعندنا بكل عين وقحة. كتير زعلت عليه. امتى الدفن؟ صدق المثل يلي قال بيقتل القتيل وبيمشي بجنازته. يا جماعة، أنا اجيت لهون من شان أقتلكم كلكم، قصدي من شان أعزيكم وأطلب السماح. المسامح كريم، ومبين عليك ابن حرام تفهم بالأصول يا مراد علم البطيخ. نحن سامحناك. لا، الحيوان سامحني دغري، لك بدي أقتل شي حدا. نحن سامحناك، ليش لساتك هون؟ يلا انقلع لبرا. لا، انت عم بتقلعني، انت هيك بدك الحرب. ما بكمل. انت اكيد مجنون يا مراد علم البطيخ. لك كنت عم امزح معكم، عملت فيكم مقلب، وهي القنبلة بلاستيك ما حقيقية. شوفوا شوفوا بعيونكم.